Coucou البنات، السلام عليكم، كي راكم؟ J'espère كاع تكونوا غاية وانتم تشوفوا معايا في هاد la vidéo تاع فيديو جديدة ونهار جديد وروتين جديد. ان شاء الله يا ربي les vidéos تاعي يعجبوكم، وما تنسوش البنات تدعموني شوية، القناة تاعي راها جديدة. خلوا لي les j'aime، خلوا des commentaires وما نفعلوا الجرس باش كي نحط فيديو تخرج. الله يبارك، هاد الايامات دارنا راها غير معمره بالضياف، وان شاء الله يا ربي يخليها toujours هكا غير معمره. اليوم نفوت معكم la journée تاعي ملي نضت حتى لي رقدت، يعني اني وريت لكم كلش، essayé نوريكم كلشي شوية شوية مقتطفات باش la vidéo ما تجيش طويلة وما تجيش تانيك مملة. Alors هنا كنت بعد ما نوض درت la routine الصباحية، تقهويت، ما فطرت parce que déjà كنت ماشي نايضه بكري. وجدت روحي، maquillée، بدلت وخرجنا، دينا الضيفه تاعنا باش تشوفوها رانا كاع، parce que كيما قلت لكم هي ساكنة في فرنسا وهنايا في الجزائر ساكنة في العاصمة، سما ماشي وهرانيه. المهم رحنا قضينا واحد الصوالح وهنايا فتنا العقيد، تاني دينا هكا عند شوية تاع les magasins وكاع. بعد الشيرات رحنا عند Tout va bien cosmétique، غني عن التعريف، على بالي بلي كاع تعرفوه. على الشيرات لقينا خاوي وخفيف، وزيد تاني هدير des promos شابين بزاف. على بالكم essayé باش نصور لكم mais la batterie كان طيحت لي، خفت تليفوني يطفالي، تما وريت لكم هكا مقتطفات و ça y est. Après فتنا شربنا هكا des jus، كلينا les glaces، وهنايا فتنا تاني عند Tentation، تاني كه des promotions تاع les pyjamas، les prix شيرات بزاف شابين، surtout اللي راكم تجهزوا والصيف تاني راه جاي، les pyjamas à petit prix عنده. كي دخلت للدار الشيرات لقيت déjà في الدار موجدين الحشا، سما كان باقي غير البوراك. انا من جيت درت البوراك، هنا خالتي تاني دارتنا حريره. شوفوا حنا صعب العاصمة كاع كي يجوا عندنا يقولوا لنا ديروا لنا الحريره الوهرانيه. المهم درنا هكا حشا خفيف الشيرات، والضيفه تاعنا ما تعرفش المعقوده يا الناس. انا على بالكم بلي كنت حاسبه بلي المعقوده كاع يديروها، حتى découvrite بلي المعقوده وقيلا تندير غير في الغرب واقيلا، parce que même راني صاحبتي كي جات عندي ماشي ما في يديروا المعقوده، سما découvrite هذه غير كيما. وتعشينا والحمد لله يا ربي. هنا مول الحشا خالتي ومرت خالي تعاونوا باش يغسلوا المواعين باش بالخوف نريحوا ونقصروا كاع، وانا وجدت لهم تاني كلات هكا، قلت باش نجو كيف كيف او ما نريحوا ونقصروا كاع. Mais نقول لكم حاجة، الناس كيكونوا العزاز ويقصروا bien ويعرفوا يحكوا والقصره تكون معاهم بزاف شابه، الوقت يفوت يجري. انا شغل remarqué تها كي جات عندي صاحبتي، على بالكم باللي حسيت باللي جات النهار، والله ما حسيت بالوقت كيفاش فات. ومن هذا المنبر نقولها بلي توحشتك بزاف بزاف بزاف. وهذه تانيك والله الضيفه تاني tellement لي قصرنا bien، وملي جات وحنا غير نضحكوا كاع، والله يا البنات ما بينا بالوقت كيفاش فات. وهذه هي شيرات، هنا تكمل la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. اذا عجبتكم خلوا لي j'aime، خلوا لي comment، وتهلوا في روحكم، وتنسوش.